حبايبي الحلوين عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هو مش لازم يعني نطبخ معاها حاجة، ايه هي بقى؟ انا قدرت النهاردة اطبخ ايه، والنهاردة 12 شعبان، كل سنة وانتم طيبين. فاحنا صايمين، فانا يعني مش عايزة، محتارة اعمل ايه. فاحنا بنحب البسلة، فعملت رز وبسلة. البسلة دي بقى مع الطماطم بتحط فيها ايه؟ فص توم، وانتوا بتعصروا الطماطم. الرز ده بقى عاملاه ايه؟ وانا بحط الشعرية حطيت معاها فص مستكة، ريحته خطيرة خطيرة. تعالوا بقى كده اوريكم شكل الاكل وارجع لكم تاني. شوفوا يا حبيبي، شوفوا البسلة وريحتها، على فكرة التوم ده بيفرق معاها قوي. شوفوا الرز حلاوته، شكله تحفة وريحته فظيعة. مش لازم يعني مع الاكل حاجة يعني. لو انتوا بقى محتارين هاتوا اي خضار واعملوا جنبه شويه رز، وهو تغيير في اخر الاسبوع، الواحد بيحتار ياكل ايه. فقلت اقول لكم الفكره اللي انا عملتها النهارده دي. وكل سنه وانتوا طيبين، ويا رب يجي عليكم رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. واسال بقى النهارده النبي عليه الصلاه والسلام كان عايش فين؟ اللي يعرف يقول في الكومنتات. وما تنسونيش في لايك وكلمه حلوه منكم، تعالوا افطروا معايا بقى. وما تنسونيش كمان في متابعة للصفحة، واشوفكم على خير. باي باي.